مسحوق دولي. تمام. ده فلتر اهوت بيتفك اهو. كل غسله اتنين في وش بعض، فلترين اتنين بيتنضف. ماشي. الوبره اللي فيه مع كل غسله، كل غسله بتنضف عشان يلم الوبره معاك كلها. تمام. ماشي. الهدوم لغايه اول الفلتر كده، بطاطين الحفه ما تتحطش. ماشي. نشغل تشغيل اهوت. ماشي تمام كده. كل برنامج له وقته هنا على الشاشه اهو، بيغسل ويشطف ويعصر، يعمل ثلاث حاجات. انت تظبط البرنامج اللي انت عايزه. تمام. بيغسل اي لبس معاك. انت عندك مستوى الميه معاك بايه؟ منخفض، متوسط، مرتفع، زي ما انت عايز في مستوى الميه. خليه مثلا متوسط. تمام. ده عندك اللي هو ايه؟ مده الايه ده، النقع. ده الشطف، عايز تشطف كم مره؟ من 1 لغايه 4 شطفات. عند العصر خليه مثلا على ايه 5 زي ما هو كده. هتك ستارت. خلاص الغساله ايه؟ اشتغلت كده. الباب بيقفل معاك. تمام. عايز اعمل حاجه اوقف اهو، احط الهدوم او احط اي اضافات تانية واتك عليه تاني. تمام. بس كده اللمبه ايده غسيل شطف عصر. بس كده. تمام. الله ينور يا هندسه. ماشي.